مفاجأة كروية، حمزة بلعري ينضم إلى صفوف فالنسيا الإسباني. واش عرفتوا أن اللاعب المغربي الشاب حمزة بلعري انضم لصفوف الفريق الأول لنادي فالنسيا الإسباني، واحد من المواهب المغربية اللي غادي يدير ال buzz هذا الموسم. كيفاش قدر يوصل لهذا المستوى؟ شنو هي التحديات اللي واجهها؟ وشنو كيتوقعوا منه الجمهور المغربي والإسباني؟ بقاو معنا حتى النهاية باش تعرفوا القصة الكاملة ديال هذا النجم الصاعد. 1، من هو حمزة بلعري؟ الميلاد والنشأة. حمزة بلعري موهبة مغربية شابة، تزاد فمدينة الناظور سنة 2003. من الصغر كان كيبان عليه حب الكرة، وكان ديما كيلعب في الأزقة والملاعب الصغار ديال المدينة. عائلته شجعته باش يتبع الحلم ديالو، وفعلا بدأ كيبان في بطولات الشباب المغربية. المسار الكروي. حمزة بلعري ما بقاش فالفرق المحلية بزاف، حيث كان عنده طموح كبير باش يلعب في أوروبا. بدأ المسار ديالو في الاحتراف من خلال تجربة فجيرونا الإسباني، ولكن سرعان ما انتقل إلى أندية أخرى باش يتطور. لعب مع نادي دام وناستيك، وكانت عنده فرصة كبيرة يتعلم في الدوري الإسباني. الصيف اللي فات فالنسيا الإسباني لاحظ الموهبة ديالو وقرر يتعاقد معاه بعقد حتى 2026. 2، التألق مع فالنسيا ميتسيا، الأداء المميز. بعد انتقاله، بلعري لعب مع الفريق الرديف فالنسيا ميتسيا. أبرز نقطة عنده هي أنه جناح هجومي سريع، وعنده مهارة اللعب بالرجل اليسرى فالجناح الأيمن، وهذا الشيء كيعطيه قوة هجومية كبيرة. كاين اللي كيقارنوه بنجوم كبار بحال رياض محرز أو عثمان ديمبلي بسبب السرعة والتقنيات العالية ديالو. الإحصائيات. هذا الموسم لعب 9 مباريات وسجل أهداف مهمة، بالإضافة لتمريرات حاسمة كانت حاسمة في نتائج الفريق. 3، الاستدعاء للفريق الأول، الفرصة الذهبية. المدرب كارلوس كوربران كان كيتابع أداء بلعري، وبسبب إصابة النجم إيفان خايمي قرر يستدعيه للفريق الأول. فالنسيا عنده نقص في الأجنحة الهجومية، وهذه فرصة العمر بالنسبة لبلعري باش يبرز موهبته. المباراة المنتظرة، المواجهة ضد جيرونا، غادي تكون الفرصة الأولى ديالو باش يبان مع الفريق الأول. كل شي كيتسنى شنو غادي يدير هادي اللاعب المغربي، وش غادي يقدر يفرض بلاصته وسط النجوم. 4، تطلعات الجماهير المغربية، الآمال المعقودة. الجمهور المغربي كيتسنى يشوف حمزة بلعري كيمثل أسود الأطلس فالمستقبل القريب، بعد النجاح ديال إبراهيم دياز وزياش وحكيمي. المغرب كيتسنى نجوم جدد يدعموا المنتخب، وبلعري ممكن يكون من بينهم. التحديات المقبلة. اللعب مع فريق كبير بحال فالنسيا ماشي ساهل، خاص بلعري يثبت راسه ويقاتل باش ياخد رسميته. إذا قدر يحافظ على المستوى ديالو ممكن نشوفوه ضمن اللائحة المستدعاة للمغرب فالمستقبل القريب. شنو رأيكم فمسار حمزة بلعري؟ واش كتشوفوه إضافة قوية للمنتخب المغربي؟ ما تنساوش تديروا like، تشاركوا الفيديو وتشتركوا فالقناة باش يوصلكم كل جديد. معاكم حتى نشوفوا نجومنا المغاربة كي يتألقوا في الساحة الدولية.